لجسمك عطر خطير النوايا، يقيم بكل الزوايا، ويلعب كالطفل تحت زجاج المرايا. يعيش على سطح جلدي شهورا كما وردة في كتاب، ويضحك مني إذا ما طلبت إليه الذهاب. يعربش عطرك فوق الرفوف وفوق الخزائن، يمشي بكل الدهاليز ويجلس فوق البراويز، يفتح باب الجوارير ليلا ويدخل تحت الثياب. لجسمك رائحة لا تريد السفر، تطاردني كرجال المباحث ليل نهار، وتدخل في الجلد مثل القضاء ومثل القدر، فتجلس في أي مقهى جلست، وتعبر أي رصيف عبرت، وتقرأ أي كتاب قرأت، وتمشي معي حين تصحو السماء، وتمسكني من يدي حين يهمي المطر. لجسمك عطر شديد الذكاء كثير الغرابة، يشابه صوت الكمنجات حينا، وحينا يشابه صوت الربابة. شاركني في صياغة شعري، ويدخل بيني وبين الكتابة. لعطرك ظفر طويل طويل، يغوص بلحمي ولحم الشراشف ليلا، ويمنعني أن أنام. أحاور ليلا سفرجلتين دمشقيتين، فأكتظ بالعطر قبل ابتداء الحوار، وأكتظ بالشعر بعد انتهاء الحوار، وينفجر البرق تحت قميصي، وتسقط من ركبتيك الحلي والثمار. فيا امرأة حاصرتني طويلا بعطر السفرجل، من قال أني أضيق بهذا الحصار؟ ومن قال أني أخاف مواجهة الموج والعاصفة؟ فإني بقطرة عطر صغيرة سأغزو أعالي البحار. لجسمك عطر به تتجمع كل الأنوثة وكل النساء، يدوخني كالنبيذ العتيق، ويزرعني كوكبا في السماء، ويسحبني من فراشي إلى أي أرض يشاء وفي أي وقت يشاء. لجسمك رائحة الشام تملأ صدري، فخوخ وتين ولوز وماء. فكيف أشم على شفتيك الربيع ونحن بعز الشتاء؟ يقول سفرجل نهديك حين يراني كلاما جميلا، يقول الذي لم تقله جميع اللغات، يحرض بحر الرجولة في داخلي، ويقترف المعجزات، ويصنع غزل البنات صباحا، ويصنع غزل البنات مساء، وعند الظهيرة يصنع خيطان غزل البنات. أنا ضائع تحت أمطار عطرك، بين الجنوب وبين الشمال، وما بين رائحة البن تجتاحني ورائحة البرتقال. سلام على شامة في ذراعيك تخفو كحبة هال، سلام على أي ملقة شعر نسيناه تحت الرمال، سلام على النهد يأخذ في أول الشهر شكل الهلال، سلام على جسد كالخرافة يفتح كالورد أجفانه، ويختار عني فطور الصباح، ويسكب لي قهوتي بيديه، فأشعر أن السرير يسافر فوق الغمام. سلام على الخصر يخطر بالبال مثل المنام، سلام على الصيف حين يطير وحين يحط الحمام، سلام على الماء يخرج لي من ثقوب الرخام، سلام على قمرين يدوران حولي، فهل تنقلين إلى ناهديك السلام؟ أحبك يا امرأة، أحبك يا امرأة، هي عطر العطور ومسك الختام.